Joe. Did the thief Cotton Eye Joe had been married long time ago. Where did he come from? Where did he go? Where did he come from? Bonsoir le Maroc، خوتي خواتاتي، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الحلقة الثانية من الموسم الثالث من برنامجكم برنامج شعب schizophrène. الحلقة ديال اليوم حلقة spéciale لان الضيف ديالها كان تحت الطلب. نقدر نقول لكم هو عجوز شوية ولكن باقي شاد في الارض. الاخوان، بالنسبة للدراري اللي قل من 12 عام ما يتفرجوش في هذه الحلقه. انا كنصحكم الاباء شدوا وليداتكم حيت هذا السيد زايد نغزه واحد شويه. قلبنا ليه على لقب، وبعد جدال ونقاش طويل مع الطاقم التقني ديال البرنامج لقينا ليه اخيرا اللقب اللي هو الذكر ديال سينا. لذلك حنا غنكرموك التكريم ديال سينا. حاجة وحده اللي كنوعدوك بها هو ان هاد 15 دقيقة اللي غدوز معنا غتكون اكفس 15 دقيقة دوزتي في حياتك. غنبهدلوك، غنكرفسوك، غنضحكوا عليك اللي غادي واللي جاي، وغنعصبوك وغتعصب. انت دابا كتعصب، شو انت تعصبتي؟ يلا وشعل، يلا وشعل، وشعل، وشعل يا المرض شعل. استقبلوا معايا ومعكم الانفصالي الخائن عجوز القرن اللي الاسم ديالو الحقيقي الهواري رحال والملقب بريشار عزوز. اهلا، الحمد لله على السلامة يا كابتن. قاطع يدي. يا الراكبة وعلى الجمال وين ناقع. فيه سخانه واصله فيه 139 pouces. انا في ايامي فاش كنت كنتسارى في هذيك كازابلانكا والناس ديالي في les années 60 اللي كيعرفوني يقولوا لكم راه بوليس يدين امو صيفطوا للكوما. كنتقلق كنجري لها حومه في عين الشوق. انا فين؟ Champion هذا اللي كيدير معاكم ال réflexe، ما كانش يقد عليا شي واحد في ال réflexe. اسمح لنا سي عزوز، الفو غير جانا شوية ديال الدراري، سكتوا صافي، اسمح لنا جانا شوية ديال سميتو ال réflexe وال complexe. ومن الهوايات ديال عزوز العجوز هو انه كيتفنن وكيتقن سب وشتم المغاربة بابشع الصفات. ما فخبروش بان السبان راه كيضرب في ال poteau ولا في الحيط وكيرجع لك. راه كتسبني كترجعها لراسك. والله حشومه الشارف، حشومه. مروك طلعتوا اخرى وكتسبوا العالم اللي حداكم، تقدروا على الجزائر ديال امكم. ويلي تقدروا عليهم في ثقافتهم وفي حضارتهم. فين المخير في دين امكم مش اقرا في الجزائر. كبرتي نوفل، كبرتي ودرتي بويدرات والصحة، راه سير عندهم. في المغاربة ولا دين امك ينعل دين بوك، ولا دين امك يا قوم لوط يا الحشايه. انا عرفت الله عليك قبلك بالاخر، الله يخلق تواصل بعضنا وانت تواصل خالتك. يا الشعب على وجه الارض يا المغاربة الخرا. انت تتهضر بحالك بحال اختي. حمار شعب، حمار شعب، حمار شعب، حمار. ناري كدوي معاك كتخرج منه ريحه الجورنال بيض وكحله مولاي يعقوب. شعب مسطي يا شعب حمق يا شعب مدلول يا شعب ما فيهش غرام د الانسانية. هذا مالو؟ اذا علاش كيقلب؟ انا نقول لك شنو بغى يدير. بغى يدير الفتنة، بغى يفتني، يفتنو، يفتنك، فتنولوجي في البلاد. علاش كتهضر السي عزوز باسم الامازيغية؟ شكون قالها لك؟ انا امازيغي، ما بغيتش تهضر بسميتي. انا امازيغي قح ابا عن جد من ايس تغروشن، والامازيغ في المغرب كلهم بحال بحال، وكاملين حنا كنعتزوا بامازيغيتنا بمغربيتنا وبعروبتنا وباسلامنا. انت مالك؟ انت بعدا راه رافع عنك، انا شخصيا رفعت عنك قلمي وعلمي فوق الامم. انا فنان، انا فنان. لا بغيتي تناضل وبغيتي تعالج، عالج باداب. تادب حتى في اللغة ديالك باش تقدر توصل فكرة مفيده، حيت هاد البلاد صعيب باش يهرسوها بحالك. هاد البلاد راه هزه الامازيغيين، هزه الشماليين، صحراوه، العرب، وتا البراني مرحبا به، عندنا الروح ديال الضيافة. المهم في هادشي كامل هو اننا كيتجمعنا حاجة وحده اللي هي الاسلام، وتا اللي زاغت عليه الديانة ديالو اولا الايديولوجية ديالو ما كاينش اللي كيهضر معاه. اذا انت شنو بغيتي تجيب للبلاد؟ ما فهمتش. الجمهورية كشعب امازيغي حر، الجمهورية بالديمقراطية، يا الكلاب يا ال sales chiens. شفت هذا هو بنادم اللي ما كيتقشرش، داير صفيحه في وجهه. وهذا واجب على كل امازيغي اللي وصل، ما بقاش قربوز يعني، وصل لهذيك اسمه ال maturité الفكر، خاصو ي confronter ال cauchemar ديالو. سير نعل جدك وجد والديك. تكرفصتوا على الامازيغ في ارضهم والان باقيين كتجي. عدموهم من حقهم. مربي واحد الشعر ديابلو ديال سيدي قاسم. شمال افريقيا ترجع للامازيغ. العبيد مرحبا بكم تسكنوا فيها ولكن ما تحكموناش. في التمثيل والله الا عرفتي بحال داك الشيء ديال باد بيت وهذاك الشيء. تخالف ارض الامازيغ، وهذيك ارضي انا امازيغيه وليا الشرف باش نتكلم عليها comme ça me plaît. بصح كاينه من حقك تهضر comme tu le هذيك سميتو، من حقك تهضر، ولكن علاش هربتي منها؟ علاش هربتي من البلاد؟ على بديك تهضر من برا؟ حيتاش حصلوا عليك عمي عزوز الرشوة والفساد الاداري. اذا انت بحالك بحال هذوك اللي بغيتي تحارب، وفاقد الشيء لا يعطيه، والمش ماشي حتى ما يوصلش اللحمة عادي يقول لك خانزه كاينه ولا ما كايناش. وتما ال niveau كيطيح، واخا تكون قاري الدمياطي ال niveau ديالك بالسبان كيهبط الى اسفل السافلين. واخا نقولوا حنا السبان وعائلتي المغاربة ماشي مشكل، ما نديوش عليك انت سفيه، ولكن الدين مالو؟ علاش الدين مالك بقى؟ هذا الله ديالكم خيالي، ما موجودش، ما كاينش الله، هذا خيال موجود في المخ ديالك الحمار. همي زوراي همي زوراي همي زوراي. المساجد ديالكم ودار الدعاره c'est la même chose. واش انت بأتمك من الناحية العقلية ولا لا؟ تكبير تكبير. هيا اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. انا الاستاذ قطيع الفيلسوف في اللغة الامازيغية كيقول لكم الى حيدنا من الحنة غادي نفصلوا لكم الغميق هذا كله، وغادي تبقى القران غيبقى فيه الحفاري. انت ماك دار بوك الله. دين الخوف ودين التخرميز ما كاينش الله. انا كنقولها لكم vraiment clairement honnêtement، كنقول لكم هذا الله اختراع. اعوذ بالله، بيكلمني بقه مطلع ما تعرف شراب ولا ريحه باط ولا وساخة بين صوابع، في قرف عليك. والمشكل هو انه ديما كيعطينا l'exemple بميريكان والدول الغربية وكذا وهذه. تفرج في سيادك، تفرج في لالياتك، كيعطيوك العظام تحت اسم وتحت غطاء الحريات الفردية او داكشي، انت كتجر وهما كيشدوا الطريق الصحيح. تفرج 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 الحبس. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله. وأشهد أن الجنة حق والنار حق. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. بارك الله فيك إن شاء الله. والتناقض تناقض تناقض تناقض، يا التناقض يا حيتاش كبير ولا فيه الزهايمر، إلا وحده فيهم. كنفرقش بين الامازيغ والعربي والعربي والكحل. Nous sommes amazighs, nous sommes pas comme vous les pédalos, les sales races, les microbes. المواطن اللي غير باغي يشطح وباغي يسكر وباغي يتحشش وباغي يضحك على الناس. صحاب هذه في خاطر الاحرار. خاطر الاحرار اللي هما والزبيده ونعيمه. تمام، الزبيده ونعيمه اللي هما. القران ديالكم كله كذوب، مكتوب شحال من لغة. كلا سوف تعلمون، كلا سوف تعلمون. وفي القران الكذوب، الاسلام اللي ما كاينش، الى هذاك الله ديالكم اختراع. وهذا انا فين باغي، كنتمنى الخالق يعطيني هذاك النار، الخالق يعطيني هذاك النار، الخالق الخالق الخالق. راه القدرة ديال الخالق والكاربه راه واعرة على دين امكم، كتفوقكم كتفوتني. لا لا، هذا غالبا فيه الزهايمر، يا فيه الزهايمر يا فيه شي امراض مزمنة، يا كضرب الزيبان يا كضرب الخرداله، ما فيهاش خرشيش. سيد ديما معصب، شي نهار غيطردك لك شي عرق قدام كاميرا، مالو قتلاتو كاميرا. تكيس على راسك شوية، حنا ما بغيناكش تعصب. علاش مثلا ملي كنقول لك العجوز كتعصب، وحنا الاخوان ما بقاوش نقولوا العجوز الله يرحم باك، صافي كيتعصب ما نقولوش ليه العجوز، حيتاش العجوز هي اللي كتعصبو، هذيك العجوز بالضبط، حيتاش هو عجوز كنقولوا له عجوز كتعصب. او دابا ما خاصوش تعصب، ما قلناش لك عجوز، انت عجوز ما خاصناش نبقاو نقولوا لك عجوز. يلاه هو شحال العرب motherfuckers motherfuckers. لا هتغلط هنغلط يابا، مش عايز غلط بالصلاة على النبي. ديال المغاربة كلهم دين امهم اللي ما كيفكروش كرجال وكنساء احرار، ينعل بالحرق دين امكم. انا قروضه ينعل هاد الخونة هاد. ودابا فهمتوها مزيان يا ضنايا. واحد الماكيه ديال الكارو ديال امهم باش تخرج من هادشي كانت هي فقط. والله الراجل ده بيصعب عليا بشكل. تفو على دين جدكم، تفو على ابوكم، تفو على دينكم، تفو على الماروك. بصراحة يعني من غير ما تزعل مني، طريقتك في الكلام مع الناس سوقيه شوية، لان انتم اللي كتقلقوني. OK اسمع، الله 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 الله، اسمح لينا اسمح لينا، صافي صافي اسمحوا صافي الاخوان، صافي والله الا عرفنا بانك فيك السكر وسميتو، اسمح لينا بزاف. شفناك في فيديوهات كتشرب الماء ولكن ما عرفناش، حنا في الاول ما تحملناش الماء، ما زعما كنعتذروا على تعصبتي وكذا. صافي اشرب الماء، شرب الماء، شرب الماء، شرب الماء. هو بيني وبينك ما عرفناش واش هذاك الماء ولا واش هذاك ما نيت ولا نيت ماء. يشرب القتال شحال دك رجال نسيتهم في الحلال، هي عدو يا الصحة والمال. يشرب القتال وشحال دك رجال نسيتهم في الحلال، ويا عدو الصحة والمال. ايوا وراه ماشي الخاطر، راه هو هكاك، راه عمر الشيخه ما تنساه هزت الكتف، راه فيه vice. شي واخا ما يبغيش يتعصب كيتعصب، ما يبغيش يخسر الهضرة، بعدا خسر الهضرة ما يقدرش ما يخسرهاش، واخا كيحبس راسو حتى كيحبس كيزبلها، حيتاش فمو مع مخو incompatible. انا قلت لكم ما غاديش نتسبوا، غادي نخرج الكلام قبيح. دريويش وما يقول والو. يا الدخلاء يا الخماج. يا المكلخ يا وما انا قلت لكم ما بغيتش نسب، راكم كتخرجوا لي العقل الى دين جدكم الكلب. شتي حاجة جميلة شكرها، هذه هي الحياة، وساعد الناس، هذه هي الحياة. يا ضنايا والو ما كيصبرش. كيفاش بغيتي السي عزوز العجوز نحترموك وانت ما كتحترمش راسك؟ الا بغيتي دير بلاصتك كمناضل واخا انت براني علينا برا البلاد، بطبيعة الحال خاصك تحترم بزاف ديال الحوايج، لاولهم المغاربة، الشعب المغربي، مرتك، ولدك، وعلى الاقل احترم امك. امك اللي خليتيها هنا في المغرب، علاش خليتي امك في المغرب؟ ياك انت في ميريكان عايش بخير وديها معاك تعيش بخير، اولا تما عايش علينا بالتصاور. كتضرب الماكلة ديال الكنيسة وكتفرق علينا. ولكن بصراحة وحده ما نكذبوش على الله ونشهدوا العزوز من قبل وحنا كنفرقعوا فيه، وفي الاخر وحده اللي كيحترمها هي واحد la femme مسكينه، واحد la chanceuse، هي اللي قال عليها رشيد، قال لك لو كان ابي في الدار لما كانت ابي دار. Me traiter de pute, c'est très bien, ça me dérange pas. عزوز اللي جاب القرف ده على هاد الاخت ديالنا، هذيك اختنا هذيك ابي دار، ابي دار ممثلة. لا البت خبرة بصراحة، يعني خبرة. وشوفوا قاعدة ازاي، القعدة دي مش قعدة أول دخلة أبدا. تكرسوا لينا على ابي دار الممثلة الامازيغية، تسبوها ينعل دين دمكم. غادي يعزم فمك ولا النوفل كي دار تعبوك. لبنى ابي دار اشنو عملوا فيها الخونة ديال المخزن، الخونة ديال القهماجيه ديال الفاشية الاسلامية. العفيريت، بغيتي ال contact، بغيتي تزها، وشوف الشريف حنا اللي غنزهاو معاك اليوم. داكشي اللي جبنا لك fond كحل ولابسين الكحل حيت غنكحلوها معاك اللي ليها ليها. تبعوا معايا الاخوان مزيان هاد الفيديوهات، هذه هي اكثر كلمة كيقولها عزوز في الفيديوهات ديالو، سمعوا مزيان. المغاربة اللوطي يا قوم لوط، يا قوم لوط، اللوطيين يا قوم لوط. ومن بعد ما درنا les recherches ديالنا عرفنا علاش هو متمكن من هذه الكلمة، كيعطيها حقها، واقف عليها وقفه رجل واحد. شوفوا هاد خينا اللي معاه. عاش الشعب، عاش الشعب وعاش المواطنين الوطنيين. My partner in the crimes. انا هاد النهار جبت العلم الوطني، بغيت نقول بان هذا العلم لا يمثلني، هذا علم استعمار، ماشي المغرب هو اللي مستعمر الصحراء، الصحراء هي اللي مستعمرة المغرب، وهذا علم ديال هذا العلم هذا ما تيمثلنيش. ها هو. اتفق معاك اخي 100%، وهذا علاش انا كنتكلم معاك، وهذا علاش انا تصادقت. حنكذب من اولها يا عزوز. هادشي علاش صادقتي حيتاش النضال وكذا، ماشي على قبل حيتاش هو سميتو وانت سميتو. ما عرفناش دابا حنا شكون اللي سميتو وشكون اللي سميتو، واش هو هي ولا انت هو هي. واشرحوا لينا حنا راه بغينا نعرفوا شكون اللي هو وشكون اللي هي. الانسان اذا كان عنده اضطراب الهوية الجنسية فطبعا تيعاني ليس فقط في العمل بل في مجموعة الحوايج. انا في شي حد تيقول لي مسيو فما تتعجبنيش، عمرني حسيت بها طبيعية. بعض المرات تتعصبني، ومرات اخرى تجيني غريبة، ومرات اخرى تضحكني. دابا صافي كنت ديما تيعمل فيها يقول لي السي فلان. D'accord, donc ça je me souviens de ça. Et donc j'imagine que moi je ne savais pas du tout que j'étais efféminé ou quoi que ce soit. كنخرج مع البنات، صافي راسي بنت ما عرفتش نخرج مع الدراري. لا encore. Ma relation avec la religion était déjà terminée. C'est déjà terminé. C'est déjà terminé. Ouais, c'est normal, c'est déjà terminé. Parce que c'est déjà commencé avec عزوز. بين قوسين الإخوان، هذا السيد اللي مع عزوز فهو كان أستاذ جامعي في قنيطرة، مزوج وعنده بنت، وخلاهم على قبل عزوز. ولكن هذا عزوز راه مسيطر صافي. ولكن واحد الحاجة الإخوان، هو عزوز كان كيكذب علينا وكيقول لنا بأن هو بانا وبات بزاف ديال الناس في المغرب. عزوز فدوى ما كتولدش. عادل ما كيولدش عزوز. هذاك الشرط السي الوزير، هذاك الشرط علاش دايرو؟ حيت في الصحراء، حيت حنا في الصحراء. ايوا انت هنا دابا كتفضح لينا في الاثار ديال الدولة. تقريبا القرار. ولا نعرفك راجل وهذوك الشلاغم اللي عندك ديال الرجال، نوض كذب هادشي وبين لينا الحقيقة. وباش ما تقدرش غنزيدو حنا ناكدوا على هادشي، جبنا لك استاذ واحد الشاهد عيان، هو خا عيان شوية كاين يشهد معنا في هذه الحلقة، صديق ديالك عاش معاك في ميريكان مرات ومرات، ريح معاك في الطابله، هضرتي انت وياه، وقعوا شي اسرار بيناتكم كاع. هاد الصديق ولكن هادي قاصحة شوية، ما بغينا نقولوها ولكن قاصحة، يتعصب، تعصب عزوز ديالك. هادي الا قلنا سي عمر تعصب، وحنا ما بغيناش نعصبو، مسكين كيضرب الزيبام وكيضرب ديك. لا صافي خلاص، صافي عصبو صافي. المخرج اش دير؟ نعصبوه. شعال بعض الاصدقاء ديالو لانه حكاو ليا هو كان في المغرب وكان في انذاك كيقولوا لي في سنوات مضت كان في التجمعات مع بعض الاشخاص مغاربة واللي هما كانوا اعتدوا عليه، مغاربة احرار. اللي ما اغتصبوه من الدبور ديالو. فريتشارد جالستو واحد في الإقامة في يوم من الأيام، ريتشارد بأنه غنبدا نقول لك هو بدا كيتكلم معايا، بدا معايا شي، كان معايا شي تصرفات كأنه أنثى. هادشي هو اللي خلاني أنا نبعد من هاد الشخص هذا. بغاني نمارس عليه الجنس، لكن أنا الصراحة لأنني ما كنحملش هذاك النوع. ايوا الاخوان من عزوز صدق سميتو عليه، فاحنا غنخليكم مع موهبة عزوز وهو عزيزه. سي عزوز، بغينا شي شهيوات المغاربة جاو اليوم باش يحتفلوا بعيد الميلاد ديالك في هذه الحلقة هذه، فاحنا بغينا الحلوة. الحلوة الحلوة، عطينا الحلوة نشوفوا حنتي يديك. بغيت في هذه الحلقة هذه نقدم لكم des biscuits عبارة على بشكيطو بال confiture او بشكيطو بالمربى. فهم شحال هذا كنا نقولوا بشكيطو، يعني هو عبارة juste على un biscuit sablé كيجي رائع. الا كان عندنا الوقت غادي نشوفوا جوج ديال الاشكال. بالنسبة للمقادير اللي كنحتاجو، مقادير بسيطة جدا، كتجمع ما بين دقيق، سكر glace او سكر بودره، الزبدة، كاين عندنا الزيت، الملحة، سكر vanillé او سكر vanillé. وبطبيعة الحال كاي ضيف من ضيوف ديال الحلقات ديالنا فحنا نخليو ليه كلمة اخيرة. اعطينا شي كلمة اخيرة، فانت طلعتي لنا في الراس وبغينا دغيا نمشيو لها حيت الناس عندهم ما يقدروا. يلا كلمة اخيرة بالزرفه. لا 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 لا. Fucking les extraterrestres اللي كانوا كيجيو لهاد الارض وباقيين كيجيو لهاد الارض وباقيين شادين هاد الارض باش les homosexuels, on discrimine pas contre les Amazighs, on discrimine pas contre les homosexuels. اسدوا عينينا، ما كايناش بوليس. انا كنتفرع هوبوبوتاموس. قال وان ولدت ولا الا ولا فات ولا ما زال. To kiss. كنتمنى ان الحلقة الثانية من الموسم الثالث من برنامج سكيزوفرين تكون نالت اعجابكم. وكما قلنا الهدف ديال هذه الحلقة ماشي هو نهاجموا السيد فقط، الا كان بغى يناضل بصح وبغى يعطي لهاد البلاد، ماشي بالسبان ماشي بالفتنه، ناضل واخا من بعيد ناضل، ولكن ناضل نقي. فاحنا بطبيعة الحال الا كنا شي واحد يدخل الفتنة ما محتاجينش ليه، وما كرهناش انك كنتي في البلاد هنا وتهضر بدون خوف، sinon فانت كتسمى خائن. ما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne ديالنا www.youtube.com/tvschizophrène، وكذلك انكم ديروا j'aime في la page ديالنا اللي /schizorène او تكتبوها بالعربية برنامج سكيزوفرين. صيفطوا لنا الاقتراحات ديالكم، الاراء ديالكم، وكذلك الانتقادات ديالكم، فهي اللي كتخلينا نزيدوا لقدام. وما تنساوش باننا كما كنقول لكم دائما راه حنا كنحماقوا عليكم. السلام عليكم.